كسيده كسيده، عندك الدري، الدري تحت منك، الدري عندك. انا راه صورت الكسيده بالفوركه اخاي، لا بغيتي نجي كوستاتور مش لعيبه. واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. شاد الحرارة وشاد الجو، شكون اللي حطنا هنا؟ مول المونتاج. Changement de position. واو، دابا بدلنا ال position. مرحبا بيا وبكم في سد اسفالو. شوفوا الماء شحال زرق الدراري، احنا باقي غنقربوا ليه. شوفوا الماء شحال صافي وزرق. شوفوا هذيك الهبطه كيفاش دايرة ديك الطرف. شوف، واو، المنظر رائع تاع بصح الدراري. وبالضبط هذه هي اخر نقطة تقدروا توصلوا ليها الطوموبيل اولا الموتور، تستاسيونيوه وغادي تمشيو من هنا على الرجل على مسافة تقريبا واحد نص ساعة ولا 40 دقيقة عاد باش غادي نوصلوا لاسفل. الدراري شوفوا الطريق اللي غنهبطوا منها كيفاش دايرة. شوف واحد خوتنا راهم ليه فين وصلوا، ما فهمتش منين غنهبطوا. شوف راه زلقتي مشيتي، ولكن واخا هكاك غنمشيو الدراري. يلا الدراري، وبالنسبة لسد اسفالو هو واحد السد قوسي اللي كيتعدى العلو ديالو اكثر من 112 متر. شوفوا غير البلاصة اللي حنا هابطين فيها كيفاش داير. شوفوا الدراري الطريق شحال صعيبة. شوف دابا تما راه باني كاردوان هي اللي بانت ليا صعيبة انا. يلا زيد الدراري، جيت بالصنداله اكفس حاجة درت في حياتي. سير سير ناري ناري. ولا ولا ولا، شو رجلي والصنداله، رجلي خرجت من الصنداله. لا يا دابا دابا انا غادي نحيد الصنداله هكا وغادي نمشي à l'aise صافي. دابا قلت حيدوا الصنداله الدراري وتمشاو à l'aise. كيفاش رضوان حيد واش غتجري؟ لا صح. الدراري اول نصيحة، تبغيو تجيو الاسفل وما تجيوش بالصنداله الدراري. شو انا غادي بالحفا دابا، ولكن هانيه زعما بالحفا راني à l'aise حيتاش رجلي انا كيعراقوا. ناري ناري ناري، الارض سخونة ولا عذاب. ناري ناري، هنا الارض سخونة. عرفتي الا ما كانش كيستحق هذا العذاب كامل. ناري ناري ناري، شو الدراري فين هابطين. شوف ناري ناري، هنا راه difficile لاي واحد باش يهبط زعما الا ما كانش athlète. هنا راه خصك تكون athlète باش تهبط الدراري. اش كي دايرة البلاصة. ناري ناري، والبلاصه اللي بدينا منها الدراري ما بقاتش carrément كتبان. شوفوا حنا باقيين هابطين. شوف يلا رجعت لبست الصندال الدراري، حيت الارض راه طايبه. المهم هاد النصيحة نعاود نقولها لكم حيت مهمة تاع بصح، جيو بالصبر ديالها من الاخر ما كاين ما ولكن. على منظر الدراري ورق ورق اوب اوب اوب. شوفوا كيفاش داير، راه هما الناس لتحت. والدراري عرفتي الفرية شنو هي؟ هي ال retour. فاش غتم راجع هذيك هي الفرية. صراحة غير واحد الحاجة زعما، بما انهم زعما عارفين هاد السد واعر وكيجيو ليه المصطافين بزاف، حبذا لو كون صيبوا ليهم شي طريق ولا شي solution ما عرفتش انا، ولكن كنت صيبات كان افضل. فهمتي؟ حيت vraiment الهبطه اللي هابط انا، شوفوا راه الا تعثرتي ومشيتي هكا راه نوريكم فين. شتي الا تعثرات رجلك ومشيتي بحال اوب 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 نطيح ناري، ومشيتي بحال ما هكا راه غتجي لتحت، راه risqué ديال بصح. واو شوفوا المنظر كي داير الدراري تما. شوف الهربه. رضوان منين نهبط؟ اجي بحالك من هنايا. شوف من تما من هادي. خايف نحط رجلي في شي بلاصة نلقاها فراكه. شكون؟ وايلي ما طرالك والو. ناري ناري ناري، ما شتكش الله ما شتك. ونفس التضاريس الدراري اللي عندنا في العروبية. شوفوا هاد الصخرة ما مشدودة بوالو. شوف اصلا الطريق كاملة، انت جاي في الطريق وانت كتلقى البلايك ديال تساقط الاحجار، الطريق كاملة كاملة حرفيا. رضوان الدراري تا هو حيد الصندال غيمشي مرتاح. رضوان واش جاتك الارض سخونة ولا باقي؟ شوية غتحس بالارض طايبه. ولا ولا ولا. السبرديله. خليتيها في الطوموبيل. ناري ناري، يلا شوف ما بقى لينا والو، راه سد الدراري حرفيا دابا راه ما بقى لينا والو. زعما من اكثر الحوايج اللي ما عجبونيش، ناري ناري، اللي ما عجبونيش في هذا السد هو الطريق اللي هاد الدراري بالرجوله مكرفصه تاع بصح. شوفوا هاد الدراري، شوفوا هاد الطريق هنا ثاني شحال صعيبه. شوف شي لتحت البلاصة بعدا اللي بدينا منها ما بقاتش كتبان، راه وصلنا دابا تقريبا. الا فلتات لك رجلك مشيت يا صاحبي. واحد المعلومة بسيطة قالها لي دابا الاخ ابراهيم، هذا هو الكبار، قال لك كيتحمض، ما عرفتش انا ما عرفتوش. ها هو قال لك فاش كيكبر كيولي بحال الدلاح، بحال هاد اللعيبة هادي. ها هو الكبار، هذا خصنا نجربو ندوقو هاد الدراري، ما عمري دقتو. قال لي محمد كيكون واعر. الدراري واخيرا عرقت تاع بصح، من بعد ما قطعنا هاد المسافة كاملة احنا وصلنا الدراري لسد اسفار. ها هو السد، غنحاولوا نهبطوا نشوفوا شي بلاصة تما اللي نقدروا نريحوا فيها نكونوا à l'aise. الله، وعاد نكمل لكم الخطاب ديال السد. يلا الله يسخر. واخيرا بعدا غنغسل رجلي من بعد داك التكرفيس كامل. ياه الماء بارد تاع بصح، عرفتي vraiment كتحس به بارد ديال بصح. الدراري شوف البلايصه اللي دبرنا فيها دابا، vraiment جليسه مزيان. عاد غادي نمشيو نعومو تما الدراري. راه السد قلت لكم الارتفاع ديالو 118 متر الدراري، ها هو. وعاد كاين الكماله ملي هذيك هي اللي صورنا قبيلة، ولكن هادو هما les parties اللي كيعوموا فيهم الناس الدراري. شوف هاد الدراري فين طالعين، شوف ما عرفتش الصراحة فين كيطلعوا. شوف كاين وقيله تما كاين شي بحال piscine ولا شي حاجة، ما عرفتش. شوف الماء كيهابط، صعيبة ديال بصح باش تطلع من هنايا، vraiment صعيبة تاع بصح. هاي التيشيرت، نمشيو نشوفو الدراري فين غيعومو، نمشيو نشوفو داك البلاصة كي دايرة. يلاه نمشيو الدراري. واش تدار؟ شوفوا هاد الدراري الماء كي صافي، شوفوا الماء كي داير. السي حجر. وبارد ابراهيم. واو بغيت نعوم مع الدراري ولكن نسيت ما جبتش ال GoPro. غنجيب ال GoPro باش نصور لكم داخل بلاتي. بارد بزاف ابراهيم، بارد. الدراري غنحاول نلبس هذا باش نوصل دغيا عند الدراري. ابراهيم هذا خويا، يلا سير. شوفوا ديك الغار راه هو الدراري، يلا نمشيو جهته. البارد الدراري وشوفون. ها والله الا عومه بزاف. انا واقيلا دايرين interdit بنادم باش يدوز ياك. منين طلعتي نتايا هادشي كيزلق. واو تما تمحنت لها يا صاحبي. واو باردة هاد البلاصة. واش كي دايرة الدراري؟ لا، واو. الماء كتحس بيه بارد ناضي. شوف ما كتغرقش الدراري، شوف. واش الدراري l'avantage حرفيا، نهز ال GoPro ديالي. L'avantage حرفيا اللي كتلقاو في هاد البلايص هما، شوف، view هربانين بحال ما هكا. طيح الدراري. بعدا واحد المعلومه، هنا في الجبل الكرموس everywhere الدراري، اجيو تشوف. وهادو vraiment كانت باينة انها كرموسه، عطاها حتى بصح. شوفوا الورقة ديالها كيفاش الدراري، غير هو ما بقات فيها حتى شي حبه. الناس كيجي هنا بزاف البراني، يحيد عادي، زعما الا كانت كبرات يحيد بنادم وياكل بصحته. ومن بعد كاع شوفوا الدراري كيف شي vraiment رائع. بعدا هاد البلاصة اللي حنا واقفين فيها دابا، راه فاش كيكونوا غادي يطلقوا السد كيوقفوها ال gendarmes، بمعنى كيمشيو يديروا barrage من اللي في الطريق، كيوقفوا المصطافين كاملين اللي كيبغيو يجيو لهاد البلاصه، حيت كيكونوا فاش كيطلقوا السد هاد ال partie اللي انا واقف فيها كتكون كاملة مع عمرها ما تمشي منها، فهمتي؟ وهاد البلاصه، ياه الدراري، عقلتو قبيلة فاش كانوا دوك الدراري كيطلعوا من هاد البلاصة هادي؟ شوفوا هاد اللعيبة هادي، شوف، vraiment الا وقفتي فيها باش تمشى راه غتهبط بيك. شوفوا كي دايره، شوف، شوفوا حتى هادي كي دايرة. كيريسكيو الدراري تاع بصح، صراحة الله كيريسكيو الدراري. طحت طيحه بالعرض البطيء، اللي ما عمركم شفتوا شي طيحه بالعرض البطيء، ولكن انقطع البث للاسف. كانوا لقطات جد funny زعما من بعد الطيحه، ولكن للاسف كانت كاميرا وحده هي اللي خدامه، ومع ذلك توقف البث اثناء تلك اللقطات. المهم شوفوا الدراري الكريسه اللي حنا مريحين كي دايرة، vraiment ممتعة تاع بصح، حاطين كريسيات ومريح. شوفوا الدراري وراه السد. دابا واحد التخيل جاني هنا انا وواحد العشير ديالي، هو دابا هذاك هو السور ديال السد. دابا تخيلوا داك السور ديال السد يتفرقع ويهبط على هاد الحزاق كامل الدراري، كلشي مشى للرش. شكون مول الفكره؟ رضوان الدراري، راه هو. ولكن الدراري راه تخيلات ديال الفانتازيا هرباني، الفيلم دابا يقدر يتصور فيلم الدراري. ها هو الدراري اسامة عاد خرج. واسامة غتعاود عاوتاني مشيت تعوم ولا شنو ال plan؟ اخر وحيده. اخر وحيده، عاوتاني اخر وحيده، ديما اخر وحيده. الله يخلف. ولكن vraiment الدراري ما كتسخاش بالبلاصه تاع بصح. الدراري استوقفتني لقطة ديال رضوان كيصلي، شوفوا، راه vraiment ما لقاش فين يصلي، دابا كيصلي في الكرسي. هنا بغيت نشير لواحد النقطه، انه زعما الانسان يحاول مهما كان، بغض النظر على البلاصة اللي هو فيها، بغض النظر على شنو كيدير، يحاول انه الفرائض ديالو ما يزقلهمش، فهمتي؟ هو عاد كيسلم. ابراهيم راه يلاه توضى تما، حيت المجاري ماشي مشكل يمكن توضى فيه. ابراهيم يلاه توضى وهو تا هو غيصلي. ابراهيم قرر الطريق الثانيه، يدي الصلايه كاع وغادي يمشي يطلع للفوق لشي بلاصة يقلب فين يصلي، راه غيمشي. انا صراحة بغض النظر على الديانة ديال الشخص وبغض النظر على المعتقد ديالو، انا كنحترم زعما كل الاراء وكنحترم جميع الناس، غير هو كيعجبوني المسلمين اللي كيصليو، فهمتي؟ كتكون مسلم وكتمشي تصلي، فهمتي؟ كيعجبني هذا ال plan هذا. كتحس انه واحد الانسان عنده واحد المعتقد اللي عنده واحد l'impact انضباطي عليه، فهمتي؟ كيشكل عليه واحد الانضباط، داكشي زوين. واسامة حتى هو راه مشى كيعوم، فريتو ويستمتع كيف ما بغى هو، ولا ادى الفريضة ديالو، ما علينا. اسامة راه كيعوم دابا مستمتع، وكل واحد عايش في حاله، كل واحد عايش الحياة اللي بغاها، وكل شيء مستمتع، الا هاد شر الخلق، حاضي هذا وحاضي الاخر، حاضي الاخر اش دار. المهم حاولوا تيفيتيو الناس اللي ما عندهم حتى شي حاجة في حياتهم. انا راه كنت كنمونطي لكم الفيديو الدراري، ما علينا، ماشي ما كنت كندير حتى شي حاجه. المهم حاولوا تيفيتيو عليكم الناس السلبيين اللي كتلقاهم حاضيين غير الناس اخرين شنو كيديروا وشنو كذا وشنو هذا. انا هذا السيناريو هذا كلهم صحابي، هادو كاملين اللي معايا صحابي، حاولت ندوز به غير message وصافي، ديال ال concept ديال خص يكون التعايش بيناتنا. Vraiment خاص يكون التعايش بيناتنا بغض النظر. على المعتقد ديالنا، وبغض النظر على حنا باش مامنين، وبغض النظر على الحياة كيفاش حنا بغينا نعيشوها وال style de vie ديالنا، طريقه اللبس، ما خصناش نجوجيو الناس carrément على هادشي كامل. كل واحد يعيش كيف ما بغى. وما تركزوش مع الضربة الدراري، هاد النيف عندي فين ما كنت في شي بلاصة كنضربو. ما عرفتش دابا، راه تا جيت قالوا لي الدراري قبيله، قالوا لي الدراري راني فكرة فيه الدم، فين ضربتو ما عقلتش. المهم كنت كنطلع في الحجر، نقز هنا نقز هنا. الدراري وفاش تبغيو تجيو فكروا في هاد الطريق العودة شحال معذب. شوف شوف الشي رضوان كتكالي بداك الكرسي، راه غتهبط انت وياه. الصنداله مشات، راهي صاحبي ها واحد الصنداله الله يحفظك، راهي تشدات في الحجرة. راهي في الحجرة مشات له الصنداله. سير له الله. ارلي هادي هافانا original. زيد قرب. ناري ناري، صبار اخويا صبار. ويلي ويلي خصني نحط رجلي على الدراري. شوف شوف هات هاكا عاوتاني كيشوف واش تقطع. شكرا يا اخي الله يحفظك. كلاتها كيفاش كلاتها عاوتاني انت؟ الصنداله كلاتها نفسيا بهاد الطيحه بهاد الغرقه ولا شنو ال plan؟ ناري ناري ناري، حط رجلي هنا voilà like this good. أسامة، شنو الإحساس ديالك من بعد ما استمتعتي في أسفله وأنت عارف راسك غتضرب هاد المسافة كاملة باش تطلع عاوتاني للفوق؟ الجو يستاهل. هانية جو يستاهل، متأكد؟ من العقبة منين ضربني الطريق ما عرفتش شنو بقى في الراي ديالي ولا. نوصلوا للطوموبيل ويدير الله خير. شنو نقول لك اخويا؟ بناقص. قال لك هانية، قال لك تيطلع للطوموبيل ويشوف. والله الا مطلوب كي كيدير القرا باش يعمرها ومش قرا تعمرها كدايا. اجي اجي سيات وغادي نعيط له هذاك زيد زيد القرعة. زيد زيد زيد. اجي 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 والله تتهزا ولا نخلي دير مو هنا. وانا هزيتها برا هذا وهذا. وعلاش عمرتيها ملي ما غتهزهاش؟ علاش؟ زيد يلا زيد. ومعاك ردل ومعاك تخرج لهاد الشمس كيضرب فيك واحد الشوم. العافية العافية، بحال دخلتي للكوشه ولا شي لعيبة. شوف ناري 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 الدراري، واقيلا خصنا نسرفيو، غنتحرقوا ولا بقينا معطلين. شوف الدراري كي طالعين. شوف شوف الدراري غلطوا في الطريق. شو رضوان رجع بحاله، شو الطريق خلاوها كي دايرة، وشوف ملي طالعين. شوف زعما شوف، اما صورتش ليكم وسامحت مشيت بالضحك طالع هنا. شوف كنت غنطيح صاحبي هاد الطريق. شوف اسامة فين مشى. شوف الدراري vraiment ال retour صعيب شعب بصح، والله حتى صعيب كثار من الهبطه. الهبطه شوية ما كتحش. شو دابا راه يلاه تقريبا ضربنا النص ديال الطريق، راه الدراري فين وصلوا. سخفت ما بقيتش قادر نزيد الدراري. لا لا ضحكت معكم، ولكن زعما فكروا 1000 مرة ومرة فاش تبغيو تجيو لاسفالو في الطريق اللي معذب عليه، ولكن هو راه كيستحق. زعما الماء اللي فيه، كيفاش الماء صافي، كيفاش هو زوين، كيفاش تقدر تسولاجا فيه ترتاح فيه. شو كاع الناس متربيين تما. شوف راه شي واحد راهم متربيين ليه بعدين الدراري كيتريبيو. المهم بنادم satisfait بهنا، à l'aise مستمتع. ها هو الطريق شو كيدير، شوف شو كيدير، راه تعب بصح الطريق ما ساهلاش. قلت لكم في الاول الفيديو، قلت لكم خصك تكون athlète باش تقدر انك تجي الاسفل، وحق الرب. ها هي دورة زقلتها، طالع من هنا وليت اسامة الثاني. ومن بعد هذا العذاب كامل وطلعوا كامل، اكتشفنا اننا خصنا نهبطوا عاوتاني. علاش غنهبطوا منين حنا طالعين؟ علاش؟ الطريق دايرة بحال ما هكا الدراري. المهم راه ولينا دابا حنا هابطين في الطلعه، فهمتي؟ دابا حنا هابطين في الطلعه. هي ماشي logique واحد شويه، ولكن زعما passable، فهمتي؟ بعدا هاد الهبطه هادي غيتفكروني الدراري صحاب بيكالات، كتكون كتبيداري بيداري بيداري في العقبة ومحن، كتجي شي حدوره، واه السعادة بحال هكا. غير هي زعما في بيكالا امتع، ولكن تاع الرجل حتى هي مزيان. وصلنا للطلعه عاوتاني، ما بقيناش غنهبطو، بقيناش مستمتعين الدراري. صافي الدعوة حمارت ولينا غنطلعو عاوتاني الدراري. من بعد شي تقريبا 30 دقيقة واقيلا ديال العقبه، ولا شوف شحال ضربنا دابا. شوف، اوف، كيسخف هادشي تاع بصح، والله حتى كيسخف. عيينا عيينا vraiment. هاد الطلعة هادي، هاد الهبطه زعما الاسفل والرجعه، خصها تفكير معمق، فهمتي؟ حيت غتلقى 99% من الناس اللي كيجيو الاسفل وما كيوليوش يرجعوا بسبب هاد الطريق هادي. واحد العذاب، واحد السخنة اللي غنموت، اوف، ولكن يستاهل. اوف، وصلنا واخيرا، وصلنا لل parking الدراري، finally وصلنا لل parking. واش الدراري، وصلنا للنهاية ديال الرحلة ديالنا. ما تنساش تخلي معك واحد subscribe و commentaire زوين بحالك، وتهلاو.